عرفتي مالك خالتي وطريقك ديما عوجه. وشتي حنا تا خرجنا من الحبس وقلنا على سلامتنا تفكينا، نتي ضاربتي حدا الباب. هي لا جاية الحبس، شكون مشدود ليها تما؟ وانتي مالك اش داك تضاربي معاها؟ انا بسبابها دخلت. واش تي مسطيه؟ واش حنا الا خرجنا من البنايقه باطا ردينا لها والصبر بعدا بردت فيها غدايتي. شعرها بقى في يديا. اش بردتي؟ واش شعار؟ واش هاد النم؟ لا انا ما قلت تهنيت من الحبس باغا ترجعيني ليه؟ هانتي على خرياماتي خارجه باللبسه ديالهم، ما عنديش حتى الشراوط دياولي انايا، وبغيتي نعاود نرجع. شوفي يا خالتي، شي داك السيلو نعمرني غادا نمشي نحط رجلي فيه. بغيتي تشدي معنا الطريق مرحبا، ما بغيتيش ها فهاد الخلا نفرتكوها. ياك دورتوني، انا ماشي ميمتكم وانا خالتكم وانا عمتكم وانا فاميلتكم كاع جمعتوها فيا. دابا غتخلاو عليا. ها شكون كان تيحضيكم تمايا؟ كون شرمطوا لكم وجاهكم، كون ما انا كون ما هنيه اللي كان الكبير يخاف منه الصغير يخاف منه. ودويتي شكون كان طايب لك الطورطه؟ ها واخا ما عرفت لا تعلمت على قبلك تي. وشكون كيفاري لك بالبواكيت الكاروتي؟ ياك جيبي ياك. لا ولا لا والبشر صافي هنيونا. هداو هداو هداو، يتوب على الارض. ها هي دورت معانا. شوف درهم. يا ويلي درهم اش غتجيب لك؟ ما تجيب حتى كاع. والعالي والعالي، شوف من حالي والعالي حن علينا العالي. ياك قلتي لينا عندك الدار. عندي الدار. ونوضي تقعدي ونوضي وقفي الوقفة ويلا نمشي. هاد اللبسات ينفعونا. ندير بهم كوارث. نوضي تقعدي. ما تبتيش ان شاء الله دويتي، حيت ما كاينش يصرف علينا من غير جيبنا. يا ويلي حتى اش غتقولي العزرين لا شدك؟ اش غتقولي؟ نهار يشدني راه غندير الحساب. نوضي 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 نقضوني، راه في قلب البروده ديال السيلون. فوق البروده ديال السيلون والتوبة ما باغاش توبي. سير اخوتي سير. انت ما بقيتي فين السوق اختي؟ اش غندير؟ والو شفتي هذا المرحوم الله يرحمه كان عنده الكبير المرحوم عندنا عفريت. من نهار اللي ولدت راه دار الكبير غنطبع واحد عليه، قال لي تما نقلزو منك للسطح ما عندك فين تخرجي ولا تدرجي. انا كنت شرفت. بنادم راه كيدير بحساب الكبر وعلى حساب المرض نيشان كطلع. سكنني عاملنا للشمس، ما عرفت ربي غيسامح لي ولا لا، خلاني بحال شي فرخ ساكنة من سيدي ربي. لا خالتي الله، واش هاد الحاج ما دارش بحسابنا حنا هاد الشباب ديال دابا، راه حنا شارفين من عند الله، تسنى كنتي تتشرفي. دابا هادشي ماشي هو موضوعنا، اللي موضوعنا هي واش هادي هي دارك، حيت راه ملي حنا طالعين تتلبدي في عويناتك كيف ما كاذبة علينا. ويلي لبيت في عويناتي داري دخلوا تعجبكم. حنا والساروت دارك الدار عامة زيدي نصونيو بعدا. شحال والسدادر. واحد الدريري كاريالي مسكين. شنو؟ واحد الدريري مسكين كاريالي. خالتي هنيه انا مشيت على السرقة، سرقه بسيطة، انا ما مشيتش على الفساد ولا مشيت على الكرشي. انا الدجاجة على بيتها تشوفوا. سيري سيري شكون كان يصرف عليا مسكين في الحبس؟ شكون؟ خالتي هنيه. ولدي خالتي هنيه خرجتي. ولدي توحشتك توحشتك. غندخلوا لا؟ احنا غندخلوا زيدوا. يا ولدي كي داير العزيز؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كي داير مع الصحيحة؟ اش غندير وليدي؟ ودخلي. انا غندخل. شنو هما هادو خالتي هنيه؟ الدريات معايا مساكن، هربت انا وياهم. مرحبا بكم. الله يرضى عليك وليدي. زيدوا مرحبا دخلي. زيدوا وليدي زيدوا زيدوا. غندخلوا حنا جايين لا تندوي. اش بالك في هادشي؟ والديار ديال الله اختي حنا ما عندناش فين نمشي، جاب لنا الله هاد البريكول. والصراحة حتى هو مندهشر ما بانش ليا. هو خاصو يخاف منا حنا صراحة، شكون اللي جاي من الحبس حنا ولا هو؟ ماما سيدي مرحبا بكم في داركم. ترحب بك. وكي دايرة وليدي؟ توحشتك والله يا خالتي انا بخير. قسما توحشت حديتك وتوحشت ماكلتك وتوحشت ياك. بعدا المدة كما دوزتي في الحبس كنت كنأدي الامانة. الله يرضي عليك وليدي. نجيب لك التقضيه كلشي تصيفطوا ليا ياك بعدا. اللي سمعت قضية خالتي يقول راه كان شحال كليتو تاع شحال كليتو من يدو. اختي الحمد لله على داك الحانوت كنا ناخذو منه اللي بغينا وحنا تنخلصوا. مزيان مزيان. ولدي جامع ليا حصيصه. الله يحفظك اخويا. بابي الاخ شرفنا بمعرفتك. انا كاري عند خالتي هنيه. انت كاري رانا ميمتك ويلي. النهار اللي كريت عندها تشدات بشهر بالحبس. سبحان الله. كتب عليها المكتوب. الحمد لله الحمد لله. انا بقيت هنايا كنخلص الماء والضوء. ونوصل لها واحد الامانة للحبس. وصراحة طلعتي ولد الناس عشيري، والله الا كنا غالطين. لا ماشي مشكل، هذا واجب. راه مسكين. هو مشرفين السي، سمك الله يونس بنيتي يونس. السي يونس. وقول لي ما ناويش دابا حنا دخلنا تتخرج؟ وراه قالت لك الصح. دابا صراحة حنا كنا في الضيق، حنا بغينا نتواسع، الا جات على خاطرك خرجت. ولا والو الدريات، لا واه ماشي دخلناكم القطرة بغات تشاركوا معنا المراة. على شكون غيصرف علينا؟ جري على ولدي ويلي راه معمره به كتافي. نخرج؟ فين غنخرج اخالتي هنايا؟ وهاد الموضة اللي كنت كنخلص هادي 6 شهور و500 درهم اللي كنت كندي لك كل جمعه، والكريدي اللي خلصت عليك الناس اللي كانوا دفعوا الشيكات، عارو على من خالتي؟ متعاقله خالتي، راه انت اللي خاصك تخرجي وهو يبقى تفكي كريدي. هادشي كامل يمشيو يخدموا عليا ويخلصوا عليا الدين، راه دوزت ان شاء الله. المهم شوفوا الدريات، انا راه عندي واحد البيت راه هو interdit، ما تدخلوش ليه. ايوا اللي جوج interdit ات اش لحقنا ليه؟ وال interdit الكبيرة هي ملي تشوفنا كنحوموا في وسط الدار سد عليك، حنا وليات خواتاتي على راسي. الله يكبر لك. ايوا خليت لك الراحة خالتي. خليك تيولفوا، خليك تيولفوا. راه الدوش راه سخون، نوض دوش صافي سير الله يرضي عليك. زعما كتعايرنا راه. جيب لنا شي مقضية، جيب لنا شي حاجة نديروها. وليت شفيت بلا oui oui. انا خالتي ما تعايروش، راه حاسبه ولدي. وحنا عايرنا كاع السيد هو قال لك حنا نوض ندوشو. انت هادشي كامل جامعه مع هاد خونا وجينا حنايا هنايا كي درتي ليها؟ انت بغيت نسولك اخويلتي، انت الشيكات منين جاوك؟ ايوا على الشيكات منين قلتي ضاربه واحد شاهده فيك وحده سبقتي بشي غير اخي الله بلا ناس. وي ماشي امك هنيه هادي. زيدي نوضي ورينا فين ماليه ملي كنتي صغيرة كنتي محيحه، كنت عفريته قلت عليا سيدي ربي. ورينا فين باغا نوض نروح هادشي، نوض نخبو شي نهار اخر. نوض عندك بلاش حوايج قدنا. عطا الله الحوايج هادشي شحال من حبل طيرت. سيروا نوريكم المارق. دويره ارتحيت فيها، عرفتي حسيت بحال الحنان ديال الوالدة الله يرحمها مسكينه. ايوا واش غنديروا، الله يعفو علينا والله يسمح لينا على كاع اللي فات. ايوا الانسان خطا، الانسان ذنوبه ياتيه. شنو ندير؟ الهدية تقبل ولا ترجع. ايوا داك الشيء. والله يقل حياك، والله يقل عراضك، هادي غير الله يسمح لينا. خالتي هنيه ما دارت فينا غير الخير، وانتي باركه تخشي في القناة. فين ديريهم؟ قولي لي تكسبي حتى المحل بقلبك غير الشفرة. لا انتي بلا تخسر الهضرة وبلا طحن العواطف. انتي خالتك هنيه براسها كون عندي الدويره وديتها كون سقشتها ليا. اللهم في انايا ولا في البرنامج براني. وانتي خالتي هنيه براسها العالم الله لمن قمطتهم، احطيهم وتكمشي اللور. والله يعفو عليك. انت ديك خالتك هنيه تا خليني ساكته. انا الاول جاية تبكى الضرب والجرح شوية، لقينا كاع المناتيف دايزه عليهم. خليها على الله وصافي. ايوا راه عشيرتي الحبس ما كيظلم حد. اجي نقول لك شحال تجيب لينا في اخر ثمن؟ سير الله يعفو علينا وعليك. سيري قال لك ما شافوناش ملي كنسرقوا، شافونا ملي كنقسموا. لا انا فيا ال vice ديال الشفرة، انا واخا سارقات بساط فيا ال vice. ياك انت قلتي كتاكلي وتهربي، دابا عاد ولات باغا تخشي حدايا. وباش نخلص الماكلة هاد المرة؟ سيري سيري الله يعفو، سيري من بعد نهضروا. سيري سيري خا نرجع هادشي بلاصتو. سيري يلاه رجع انا غادي. سيري فضوحه القضية مرة اخرى، مرة اخرى رد هادشي مرة اخرى وحاول. هادو هما ملي كتشاركي الدار مع المحابس. خالتي هنيه اشنو؟ واش انا بغيت نفهم واحد الحاجة وسمحي لي. اييه. واش هادو كانوا مشدودين معاك؟ واش دخلنا عليك بالله غير شقاتلك هزيتيهم جبتيهم هنايا؟ واش نخلي وليده هاربوا معايا؟ وهادو ما عرفتيهم خالتي هنيه شكون النية ديالو خايبة، ما عرفتش خالتي هنيه يكونوا هادو معولين لك على شي مصيبة عاوتاني ولاو طايحينك. وحتى النهار دخلتي راه قالوا لي الناس حالكم ما سمعتش منهم. والله يهديك. قلت لي غنتوكل على الله ودخلتك. ياك انا مرا وتزوفري معايا في الدار. انا اللي عليا راني نصحتك وماشي تعرفي. واش غنقول لك وليدي، الدريات الله يعمر لهم الدار، ولي نطولو نقصرو وليدي، عطاني رزقي راه 6 شهور هادي ديال الكرا. وجمع حويجاتك ولد الناس وسير الله يعاوننا ويعاونك، وتبقى تخاطى مع الدريات. والله ما تخرجتو ولا يخرجوا هما، رجعوا للزنقه ثاني. ياك ما نسيتي؟ اش نسيت؟ على هاد 6 شهور كامل اللي دوزتي في الكاشو. اييه. على شكون اللي كان كيجيب لك المونه؟ انت. شكون كان كيخلص الماء والضو ديال الدار؟ انت. اييه. وشنو باغا؟ ملي انت انت البيره الاولى شربتها والبيره الثانية شربتها، ها هو عاره على من الثالثة. ولا وليدي جابنا البيره ولا ما البيره، انا عطيني رزقي، وانت رزقي كامل خسرتي في هذيك الكفر كنتي تجيب ليا. واش تجيب ليا فيها؟ نص كيلو ديال اللحم، مرة رابعه ديال الدجاج، ايوا خضيره وتفيتيفات منك وتفيتيفات منك، شتي تجيب ليا؟ الناس راه يجيبوا الكفاف عامرين، اش منك دجاج محمر، اش منك دجاج مجمر. انا ما قلت لك حتى شي كلمة خالتي هنيه، ما قلت لك حتى شي كلمة. اشنو؟ الا جينا نضربوا الحسبة، كنت كل جمعه مع الجوج كنجيب لك 500 درهم، عندك جمعه وجمعه 1000 درهم، وعلى جوج جمعات اخرين هي 2000 درهم، عندك 40000 ريال الشهر هذه النت هي السلعة. ولا تزيد شي، عندك الماء والضوء، عندك الماء والضوء ما بيناتهم جوج واحد 10000، هي شحال؟ هي 50. وانا 10000 تنصبوا الكوايج تاع المحابسيه، وراه 10 ديك اللي كنتي تصب لا وانا على الشيطان. ودابا خالتي ما تقولش خالتي هي ما قارياش وتغوفل عليا، حاشا ولله. ولكن شوف خالتي هي سمعني اش غنقول لك، انا راه غنبقى ساكن معاك هنا في الدار هادي. ولا وليدي والدريات ما ياخذوش راحتهم هنا؟ لا ياخذوا راحتهم، انا بيتي ما نخرجش منه. النبي عليه السلام. لا ولدي على الشيطان، واش الدريات اللحوم الزنقة؟ والله ما تخرج راجل قاد على المسؤولية ديال الزنقة، ولكن هما راه دريات الله عتقتهم مساكن من هذيك المشاكل اللي كانوا فيها. لا باين عليهم دريات، اما داك الحبيبيس اللي ضاربين. اخالتي هنيه وفيقي من القلبه، واش باقي شي واحد بريء ضارب الحبس دابا؟ الا من رحم ربك. ولا وليدي لا، والحبس راه بحال قرعه الزيت، كلشي النص تما راه مظلوم، ماشي كلشي مقدم، راه الاغلبية اللي مظلومين تما اكثر من اللي دايرين. دابا انا شوف انا خالتي هنيه الله يرحم لك الوالدين، باش نبقاو انا وياك زوينين، انا غادي نسكن عندك واحد 6 شهور اخرى فابور، باش نحس براسي بانني رجعت فلوسي، وهذيك الساعة غنهز حويجاتي. انا ما بغاوش ليا الدريات راه ما نخليكش. الدريات انا شكون اللي كيقاد الدار هاد الدريات؟ اخالتي هي مالك كديري مع هذا دابا؟ تخليهم هما ولا تخليه هو؟ دابا مشكلة هنيه وحالتي وحله، يفكها غير سيدي ربي هو اللي غيفكها. وانت تعال نهضر معاه، ها ويلي هذا مالو خلاني زاد، هذا مالو خارج مشخر علينا الباب، كان غادي يهرس. شنو تلا معاك؟ اش تلا معايا؟ تلا معايا اختي على الخير، اش تلا معايا؟ داك غيسكن 5 شهور ولا 6 تيرد فلوسو اللي خسر عليا. راه خسرهم عليك. ايه ولكن راه كان عايش هنا، قول لي ساداك عشتو على الحر. لا كنت نخسر الضو الماء 40000، بحال ما عرفتش كنت نصبن بهاد 40000. الماء والضو راه ديالو هو، اما انت ما كنتي عايشه فيها عرفت. واش غنديروا مع بنيتي؟ انا كي الدريات ما نلوحهمش للزنقه، الله كيفاش لقيتهم. انت اللي قلتي لي يلاه معانا ما بغاش. ايوا راك الحيلة، ايوا هو اللي حك علينا. اش غنديروا لبنيتي؟ هو ديال الله داكشي هو اللي غيخلصو، ماشي حتى هو راه كان معايا دريويش مسكين. تيتلف لك كاع داكشي تاع الحراميات اللي درتي كامل ودوزتي على الحباسات نسيتي حلا ملاحة. راه كان هو اللي ديال القفه، نكرش الخير ثاني. واخا اكسيون، واخا مرة صغيرة كان واقف معايا. وقهرتينا وانا راه طيبتي لنا القلب بهاد القفه. تي القفه اللي شافها يقول راه الحوت اشكال والانواع، يقول الديناصور جابوا لك ماشي غير الدجاج. ضحكتني انا والله الا خالتي. شوفي نساي داك الحنان ديالك، كون كان ينفعك كون نفعك فاش كنتي في المخزن، اما دابا راك الطبيعة. ربيعة ربيعة اخوتي انا تلفت بيا، فكوا معايا هذا المشكل، نتوما اللي غتعتقوني فيه. شي هذا مبصم عليها، بغا يدير لك القلب يجلس في دارها. حكا 6 شهور الاولى ديال داك الشيء اللي دوزتي، شوية دير لك 6 شهور ديال الاكتئاب، شوية ولا جالس هنايا. وقال لك القانون لا يحمي المغفلين، ولا دعاك يربحك يقول لي انا شحال وانا حاضي لها دارها وغتجري عليا. عرفتي شي يجيك مليح؟ عرفتي شي يجيك مليح؟ دا نديرو عليها شي جليسه. نوضي يا ما تسيلو زيد تعالي. هادي راه فوتي كنمسح فيها وجهي اللي جالس كتمسح ليا فيها خناينك. واش ça va pas؟ شوية مالك؟ كيفاش بشوية؟ واش عارف شنو دابا اش درتي في هادي؟ وهذا تلاح في ماكله الصابون تصبر وما كيقرفطينا التقرفيطه كاملة. واخويا عطيني التيقار، اي حاجة ديالي دير لها كروه حمراء بحال هكا، les produits ديالي ما تقيسهم، فوطاتي ما تقيسهم. تيبوك في الحبس كان عندك فوطه ديال رجلين وفوطه راه كي جاية من العكاكش. وسوقي هذاك كتبخيري ومخير خميري، انت شغلك تقد على الحبس عندك فلوسو. لا ايوا ملي ما تقدش عليه غتكمش وتجيب معنا الخط ولا نصيفطك ليه.